السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 3 شهور ما قلناش كلمة، بصح كاين ترشح سي عبد المجيد تبون للرئاسة، نهضروا عليه ونقولوا سي تبون كان يقعد 5 خطرات رئيس نقبلوه، 5 ولا 10 ولا 20 يقعد كاع رئيس نقبلوه. علاش؟ منين كان الرئيس الأول؟ كنا ما نخلصوا والو. ولا شكارة حليب تشرى، ولا قرن خبز، rien، zéro. كان بوتفليقة يعطي 300,000 للزوالية، 300 في ذاك الوقت، تصدقوني ولا ما تصدقونيش، في ذاك الوقت يقولوا لي صحاب لي يكون هنا ياتلها اجيب الكواعات نصنعوا لك الكواعات لولادك باش تخلص من l'école. في ذاك الوقت كنت نزعف نقول لهم هذيك 300,000 ما تزيدوها ليش ليا، اروحوا شوفوا الزواولة اللي راهم مسمية ما مصايبين ما ياكلوا. نعم هذه حقيقة على كل حال. إذن كان اللي ما يخلصش يعطوا له 300، واللي يخلص الخدامة ما هدروش عليها. حتى جاء عبد المجيد تبون وراه هذوك اللي الدار اللي ما يدخلهاش قريب 4 ملايين في الشهر، وراها الدار اللي ما يدخلهاش. هذاك نتاع لما ترشح الفوط قال نوصلكم حتى 4 ملايين في الشهر الخدامة، يا ترى راهم يخلصوا له كثر مع تبون، راهم يخلصوا قريب 5 الخدامة. والزوالية كما ربعتي اللي كانت 300,000 وما تشوفهاش، 300 وما تشوفهاش، صدقوني راني فايت 2 ملايين ومتبرشك. فايت 2 ملايين. نقولها لكم نيشان، أنا فايت 2 والعزوز 2. صدقوني واش راني نقول لكم، صدقوا ولا ما تصدقوش، روحوا نعطيكم الكواعط. ما فينا دير تاع ضوء، ما فينا دير تاع électricité، ما فينا دير تاع غاز، راه اللي يعطوها لنا ندوها نخلصوا بها. والله ما راهم يساونونا دورو. بكري الحق نتفاتن مع سونلغاز، قعدت عام ما خلصتش، ما عنديش باه نخلص. واليوم الحمد لله. لازم تقولوا الحمد لله، لازم تقولوا الحمد لله، لازم تقولوا الله يعيش. هذا الراجل الله يعيشه ان شاء الله. متهلف في الزواليه، انا كي ما متهلف في الزواليه هذا ما نحوس. يخلصوا الماء، يخلصوا الغاز، يخلصوا، المهم منهم واليهم، راه يعطينا الدراهم باه نخلصوا، الحمد لله. اذا ما تكونوش خبلاء، ما تكونوش خبلاء، يعني يحب يقول عاوننا بصح يطيح في البحر، لا، نتهلاو فيه. سي عبد المجيد تبون الله يسترك يا ولد الناس، الله يسترك، ان شاء الله ما تروحش كاع من الجزائر ان شاء الله. ما كاش اللي دار، ما كاش اللي دار القلب وقال هذا الناس زواليا نتهلا فيهم، كاع ما كاش اللي دارها. عبد المجيد تبون دارها، عبد المجيد تبون دارها، كاع الزوالي راهم يسمعوا فيها، حتى الخدامة، حتى الخدامة، حتى الخدامة لا يخلص 3:30، 4، 4:30، 5. إذن فوتوا على سي عبد المجيد تبون. نعم سي عبد المجيد تبون.